سياتي اما اليوم او غدا باكرا سيسكن اما معنا او في الفندق he's going to stay either with us or in the hotel. سيسكن اما معنا او في الفندق انه ليس فقط غبيا بل ايضا كسولا He is not only stupid but also lazy انه ليس فقط غبيا بل ايضا كسولا انها ليست فقط جميله بل ايضا ذكيه She is not only pretty But also intelligent. انها ليست فقط جميله بل ايضا ذكيه